يلا بينا ندوق. بسم الله. بصوا، هو الراجل اللي اخترع الكشري ده ابن الذين استاذ. اول حاجه بعملها هي بنحط زيت في الطاسه، عشان هو ده الزيت اللي هنشتغل فيه لباقي الكشري كله. وطبعا بكون نقع حمص عشان يكون سهل في التسويه معايا. بقطع بقى البصل حلقات رفيعه بالمنظر ده، فكيته بقى من بعضه كويس، بدرته بمعلقه دقيق ومعلقه نشا وهنقليه في زيت سخن. هشيل بقى البصل من الزيت، والزيت اللي واخد ريحه وطعم البصل ده هو اللي هنكمل بيه طبخ الكشري. وهسلق بقى الحمص واخليه يغلي كده في حله جنبي طول ما انا شغاله في الكشري. هسلق كوبايه من المكرونه، ممكن نزود كمان شويه سباجيتي لو حابين. وهسلق كوبايتين من العدس نص سلقه بس عشان لسه هيستوي مع الرز. يلا بقى نعمل الصلصه. شويه زيت من اللي فضلوا من البصل وشويه توم محترمين عليهم، وهحمر بقى التوم ونسمع الطشه. بعد ما ضفت الخل هضيف بقى الطماطم المعصوره، هضيف بقى معجون صلصه لو احتاجنا، والتوابل هي ملح وفلفل وكمون بس. ونوطي النار ونغطي ونسيبها تتسبك. العدس اتسلق نص سلقه خلاص، هاخده بقى من الحله دي في طبق بالميه بتاعته دي، مش هرميها عشان هي دي اللي هتديني لون الكشري زي بتاع المحلات. وفي نفس الحله شويه من الزيت اللي فضل برضو من البصل هحمر فيهم تقريبا نص كوبايه شعريه، ومعاهم فصين توم ورشه كمون لسه مطحونه هتودي الطعم في حته تانية. الشعريه اتحمرت، هنزل بكوبايتين رز، كوبايتين رز مصري مغسول تقلبتين، وهرجع العدس بالميه بتاعته. نقلب بقى كله مع بعضه ونظبط الميه. طبعا الميه هتكون مغليه تغطي بالظبط الرز والعدس، ونظبط الملح بتاعنا. الكشري خلاص اتشرب الميه، هوطي النار خالص واغطيه واسيبه يستوي. الحمص بتاعنا عقبال ما خلصت اهو اتسلق. تعالوا اقول لكم بقى هنعمل فيه ايه لحد ما الكشري يستوي. ده هيكون منه بقى الحمص ومنه الدقه، وممكن حمص الشام كمان. هزود له توم، رشه كمون، ملح وشطه لو حابينه حامي، تقريبا ربع كوبايه خل، وطماطمايه او معلقه صغيره من صلصه الكشري اللي احنا لسه عاملينها عشان بس نلونه شويه. وهسيبه بقى يغلي كده لحد وقت تقديم الكشري. وعشان اعمل الشطه بحط توم وشطه ومعلقه من الصلصه. ما تنسوش تزودوا معلقه صغيره من زيت البصل على المكرونه وقت التقديم، تخلي طعمها وريحتها حلوه. تلت ساعه بقى كده وهفتح على الكشري. بسم الله. يا سلام. بصوا بقى، شايفين الفلفله؟ شايفين لونه فظيع فظيع. مفلفل ازاي، الريحه بقى طبعا يعني جايبه اخر الشارع. ادي البصل بنقول عليه ورده للكشري، وادي الحمص، وادي حله الكشري، وادي الصلصه، وادي المكرونه. يلا اوريكم نطبق ازاي الطبق. اول حاجه بنحط الكشري من غير بقى تزويق، انا هوريكم الكشري بيتاكل ازاي بالظبط في البيت. ادي الكشري. بعد كده شويه مكرونه، بعد كده بنحط الصلصه. كل واحد بقى وذوقه، حط صلصه كتير قليل براحتكم. البصل كتير، ده احلى حاجه. شايفين مقرمش ازاي؟ هيفضل مقرمش كده لتاني يوم. بعد كده الحمص والدقه. ادي الحمص والدقه. معلش انا بحب اكسترا دقه. واخر حاجه الشطه. يلا بينا ندوق. كده بقى تروحوا واخدين من ايه، كده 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 كده، وتروحوا ايه. بسم الله. الله، مش عشان انا اللي عاملاه، بس انا بحب الكشري قوي. طعمه احلى 100 مره من بتاع المحلات.
بصوا، هو الراجل اللي اخترع الكشري ده ابن الذين استاذ، يعني ازاي الميكس ده يا ابن الذين.